وشنا لك الخيم ارتاح يا حسين، خويا فرشنا لك الخيم ارتاح يا حسين، وجمعنا لك بكي دمع المساوين يا اخويا، خويا قبل موال عيف راقة طب يا الناشفة راقة بيشرح تحلف الحسين بعز شيع عد الحسين اللي ويا احسين عليك زينب، تعرف شنو زينب عند الحسين؟ هل تقول لا احلفك بزينب اختك احسين عليك زينب ريض شويه خويا ما بي بعد وقف على رجلي يا اخو، مو قلت لك تموت لو لا ذاك اليوم ماتت زينب خويا ما بي بعد وقف على رجلي اشوفك محني ظهرك حيل ما بي اشوفك اشوفك محني ظهرك حيل ما بي لو توقف عدل لو تنتج علي يا اخوي ايه عندك حاله وياي لا توقف عدل لا تنتج علي مش انت الامس يا امي انحنى طولك يا طول امي ايه الساعه خويا ايه الساعه وبعد ما اشوفك سنين يا اخو ساعه وبعد ما اشوفك يا ابو الشيمه ثلاث ايام راح تنام بالهب ولا ثلاث ايام راح تنام بالهيمة يا اخوي ولا جن الليل على زينب جن الليل تريد تروح للحسين الإمام قالها عم إلى أين زينب وين رايحة وياك لفيف من العيال الأيام أمهات الأولاد قالت ما فارقيت علي متعودة وما فارقيت أنا علي متعودة وما فارقيت ظل خالي بيت أخلاف الولي ظل خالي خويا تشاين اعتنيت بعيد الدرب تشاين لتال لتال بونينك هرش قلب رجوك لتال وتظل عد حزن وياي لتال هجمة الخيل وهمم على هج
يا الحساب تقعد وتلحق علي ويا يريد والنهات والوياي يا حساب تقعد وتلحق سحقتك راحت وردت لي الخيل سحقتك راحت وردت لي ما قالت لك على الدمر التانيك ويله خويا للخيم اجيت والخال مجتمعه وقالوا للعزيز لوج من ظله ويا قالوا العزيز لوج من ظله واحنا من الغروب ونينك نسمع يا اخو